الوغ سلام البنات، كلشي بخير، صحه لاباس. دونك انا اليوم رجعت معكم باش نهضر على واحد لو سوجي qui me tient vraiment à cœur. Ça concerne la grossesse. الحمد لله يا ربي رزقني بواحد النعمه، نعمه الامومه، وانا حمدتك يا ربي وشكرتك على هاد النعمه. ونتمنى كاع البنات وكاع العيالات اللي كيتمناو من قلبهم يرزقهم ربي بشي بنيه ولا شي وليد، يا ربي تحقق لهم الامنيه وتفرحهم وتزرع في قلبهم هذيك الفرحه اللي كيزيدها في حياتنا هذاك الرضيع ولا هذيك الرضيعه. دونك انا pour ma part je suis tombée enceinte en mois d'avril. Donc avril, fin avril début mai, ça fait عرفت راسي بلا j'attends un enfant. Donc après, une fois la confirmation avec le test de grossesse urinaire et la prise de sang, ça fait زعما عرفت راسي تلانسيت في la grande aventure ديال la grossesse. Donc la première idée qui m'a traversé l'esprit, c'est que ça y est, j'allais forcément prendre du poids. في الحموليه عندنا في الحمل surtout en français كنقولوا grossesse, il y a le mot grosse dans grossesse. Donc انا vraiment خفت نغلط بزاف. Ou surtout ce qui me faisait vraiment très peur, c'est les vergetures. حيت déjà j'en ai eu au niveau des cuisses. راك عارفين نتوما كاع البنات في هذيك الفتره ديال المراهقه ملي كيبدا الجسم ديالنا كيتبدل surtout à une vitesse un peu rapidement. عندنا la peau qui se dilate et ce qui crée les vergetures. C'est quelque chose de naturel, c'est quelque chose de normal, les vergetures. Mais par contre, aujourd'hui, on a des moyens qui يمكنونا نيفيتيوهم ولا على الأقل نقصوا من الحدة ديالهم. دونك كما قلت لكم انا هذه هي سيتي ما كرانت اكوتي ديال الفرحه ديال المولود اللي جاي. فريمون خفت من لي فيرجوتور. دونك تو سويت مشيت نقلب على لي زويل سبيسياليزي كونتر لي فيرجوتور. دونك اليوم غنهضر لكم على ليكسبيريونس ديالي حيت فينالمون عطات الريزولطا الحمد لله. اوجوردي ولدت لو 3 جانفي 2020. ولدت بنيه البوتشون ديالي سميتها كاميليا. الحمد لله، الله يخليها ليا ويخلي لكم نتوما وليداتكم. دونك صافي ابري الولاده اي تو كرشي بقات منفوخه les 2-3 premières semaines, mais alhamdoulilah اليوم رجعت. On va pas dire comme avant parce que باقي عندي quelques kilos à perdre, mais l'essentiel c'est que ما تزادش فيا حتى شرطه واحده على كرشي. حمدتك يا ربي وشكرتك vraiment. zéro vergeture. Ou جيت نشارك معكم le secret ديالي, même si c'est pas vraiment un secret, mais juste l'astuce ديالي, c'est que j'ai cherché un petit peu sur internet, j'ai comparé plusieurs huiles, ce qui existe sur le marché. وشفت واحد زيت واحد الماركه سميتها فيليدا qui existe depuis des années et des années et des années. هي ماركه المانيه تتباع في فرنسا. جو نسي با واش تتباع في المغرب ولا لا، نتمنى تتباع. نوريكم القرعه اكوا ال ريسومبل. دونك هي هذه القرعه ديال فيليدا. الوغ سا كنت كنديرها في الصباح قبل ما نمشي للخدمه. فريمون تنطلي كرشي جينيروزمون، تنطلي زعما ماشي تندهن، تنطلي اي ماشي غير تندهن اي جو ماريتي نو، تندهن وتنبقى ندير مساج avec des formes circulaires. زعما كنبقى ندير دويرات على كرشي بارتو و au niveau ديال الفخاد و لي فيس. تندهن. دونك on va dire je massais le temps que ça pénètre زعما واحد 5-10 minutes. لا كنت زربانه صافي 5 minutes 3 minutes 5 minutes. après il عندي الوقت surtout le soir قبل ما نمشي نعس après la douche تنبقى ندهن 10 minutes. دونك هي هذه لويل فيليدا. دونك قرعه خضراء هي فيها واحد لودور ان بي سبيسيال، يعني كي بو ديرانجي سيغتان فام اللي مساكن مع الوحم جاتهم الرده وجاتهم دوك لي نوزي اللي كتشدك السخفه وكتبغي تردي. وهذا كاين واحد لا فاريونت بلا ريحه. هذه انا فيها الريحه سان ما جامي جيني، مي ريحه خفيفه، مي جو سي كو سا بو ديرانجي سيغتان فام. Alors, le premier truc, c'était hydrater la peau d'Yali en extérieur. بهاد الزيت اللي سميتها فيليدا. Et à côté de ça, j'alternais. زعما ما بقيتش كندير غير هاد فيليدا tout le temps matin et soir. كنت كندخل d'autres huiles اللي معاهم l'huile de coco. Alors l'huile de coco qui est une huile hydratante ou antibactérienne. Donc هذا زيت رائع اللي vraiment نحل لكم le pot. Vous allez voir, ça se présente comme une crème, mais على حسب درجة الحرارة اللي عندكم في الدار. دي فوا الا كان الحل سخون تتكون دايبه، ما هي زويته تقدروا تطيبوا بها سي فولي. مي انا كنت كندهنها على كرشي وفوالا دوك المناطق اللي سوسيبتيبل يتشرطوا، ونبقى ندهن بحركات دائريه و
à côté de l'huile de coco ou Velleda كنت كندير زيت اللوز. alors attendez je le cherche. voilà زيت اللوز حتى هو كنت كنديرو كنت كندهن. هذا زيت اللوز بيو huile végétale amande douce bio. donc فيه بزاف ديال الماركات حتى هو. prenez n'importe quelle marque, l'essentiel c'est تكون bio. ou ça fait هو pareil. je mettais quelques gouttes, je chauffais l'huile entre mes mains, que ça soit pour zit louz ou l'huile de coco. Je chauffais un peu et pareil je massais. عطي vraiment une rigueur ضروري اللي ما تخطاكمش في الصباح قبل ما نمشي للخدمه وفي الليل قبل ما ننعس. ضروري واخا ما عرفتش واخا نكون عيانه شتي واخا غير ندير ديك الزويته وماسي فيت في ونمشي نعس. مهم ليسونسيال سي كو كلشي ما تبقاش ناشفه. وسبحان الله جافي غماركي زعما سي جيتي اختار بحال مثلا الويكاند ما خداماش وفقت شويه معطله كرشي كنحس بها بحال هكا سي ساتير و سا مو غرات. وإلا كلاتكم كرشكم عندك تمشيو تحكوها سورتو با راه هي راه لابو مع تبارك الله الكريشه كتبدا تكبر. لابو كي كومونس اتيري سورتو با غراتي ما تحكيهاش ابسوليومون با. سيري تو دو سويت دهني كريشه. دونك هادشي سكي كونسيرن ليدغاتاسيون من الخارج يعني الترطيب الخارجي هذا مهم جدا. ولكن كاين حاجه اخرى هي مهمه جدا نقطه اخرى وهي ليدغاتاسيون. دونك كي دي هيدراتاسيون دي تشربي الماء هي عاده بلا حموليه بلا حتى شي حاجه. لابو ديالنا محتاجه ليدغاتاسيون. اسمحوا لي محتاجه ليدغاتاسيون وعاد مع الحباله ديجا لو كور ريكلام بلوس دو ولا بو باش ما تهلكش. الماء ابخي انا جو في بارتي من هذوك الناس اللي ما تعجبنيش نشرب الماء بزاف زعما فريمون ما تعجبنيش الماء. دونك بون عندي قريعه حاطه حدايا في الخدمه في البيرو تنحطها حدايا تنبقى نشرب مره مي بور كومبليتي اش كنت كندير عندي واحد لي بول مهم هو زلافه فريمون زلافه. جو مي في دي تيزان ولا دي تي. المهم لو تي ما تقويوش منه ملي تكونوا حاملين باسكو لا تيين ما مزياناش للبيبي. un ou deux thés par jour maximum. Sinon les tisanes rien à craindre. Après شوفوا les tisanes اللي يكونوا vraiment خفاف على الدات. راه des tisanes qui sont interdites. Mais par exemple tout ce qui est camomille c'est très bien. verveine المهم عطا الله الوان واشكال ديال لي تيزان. كلشي معروف في السوق اللي مزيان للحاملات واللي ما مزيانش. ايوا صافي تشربي لا تيزان ديالك. انا جو مي فيكس ان اوبجيكتيف انني نكمل هاد لو بول 2 خطرات في النهار. صافي راه بحال شربت ايطرو بعدا ديال الماء غير من هاد 2 ديال لي بول صافي. دونك جو نحاول نتهيدراطا نشرب الماء ونشرب هاد لي تيزان ولو تي سورتو الاكثريه لي تيزان. دونك هادشي سكي كونسير ليدغاتاسيون اون انتر اللي حتى هي كنأكد عليها مهمه باش ان شاء الله لابو ديالكم تبقى نقيه وتبقى صافيه. راكم عارفين البنات حنا لابو ديالنا راه هي l'un des clés ou l'un des secrets de la beauté de la femme. زعما عندك لابو عندك لي شوفو مي فوالا. دونك l'hydratation externe بالزويت اللي وريتكم سورتو هذيك الماركه فيليدا الا قدرتوا تاخذوها. زعما انا راه ما عندي لا سبونسور معاهم ما حتى شي حاجه مي فريمون سي ان روتور ديكسبيريونس كو جو في لي جيتي 100% ساتيسفيت. الوغ كو انا عندي واحد لابو اللي رقيقه اللي تري فاسيلمون تيجوني لي فيرجوتور الا غلاضيت. اي فينالمون لو troisième ماشي سكري مي زعما راه لو troisième truc qui est très important هو la prise de poids. هي فورسيمون ملي تنحملو غادي نغلاضو اوتوماتيكمون مي il y a des kilos qui sont normaux ou il y a des kilos si tu dépasses un certain nombre de kilos ça fait ديك الساعه tu es في l'exagération. هي l'idéal شي 12 كيلو 15 كيلو ماكسيموم في ديك 9 شهور. المهم هنايا راه فرنسا تقول لك ان موا 1 كيلو يعني تسالي لا غروسيس تكوني تزادت فيك 9 10 كيلو. مي يا اختي تيجيوك واحد لي فرانغال تيجدك واحد الجوع خطير اللي ضروري في الحماله خصك تاكلي عاد اون بليس الوحد تتوحمي تتبغي تاكلي تتبغي تهلاي في البيبي ديالك تاكلي الحاجه زوينه. دونك كومون فير باش نعطيو الحاجه زوينه للبيبي ديالنا وما نغلاضوش بزاف. انا سورتو في لي 3 بروميير موا كان كيجيني واحد الجوع خطير اللي فريمون تنفطر تمشي الخدمه فريمون مع ديك العشره كيجيني الجوع فريمون بزاف. دونك شنو وليت كندير او ديبي كنت كنمشي ناخذ ليا شي كيندر بوينو ناخذ ليا شي حاجه ديال الشوكولاتي تو مي ابري جو مي دي لا سي جو كونتينيو كوم سا الا بقيت كناكل الشوكولات كل نهار بوندون 9 موا قداش غادي نولي غتزاد فيا 100 كيلو. دونك مشيت نقلب على دي سوليوشن التيرناتيف. الوغ وليت كندي معايا الخدمه دي فروي
كندي معايا جوج 3 البنانات، جوج تفاحات ودي فري سيك، ها اللوز ها كريكيعات. فوالا ما تخطانيش، لو مينيموم دي معايا واحد جوج بنانات وتفاحه، ويا اختي كناكلهم وسبحان الله هذاك البنان حيت فريمون سي ريش، ولا بام تاهي عامره غير بالما، عرفتي فريمون سا تو دون واحد الاحساس ديال انك شبعتي، كيعطيك الشبعه. ودوك اللويزات ودوك الكريكاعات هما غنيين بالمغنيسيوم وبزاف ديال لي نوتريمون اللي مفيدين ليك وللبيبي ديالك، و ان ميم طون هما باغي تعطيوك هذاك الاحساس بالشبعه. دونك كتبقي صابره تسناي الغدا، في العود ما تاكليش تخربيقه، تاكلي شي بتي بان ولا تاكلي شي شكلاط ولا شي بسكوي اللي غير غيغلظك وما زايدلك حتى شي حاجه. دونك هادشي اللي كنت كندير مع العشرة و مع الربعة العشيه باغي ابخي الغدا 2 زور ابخي مع ديك الربعه باغي يجي ايبر فان. دونك تنجبد ديك البنانه ديالي وتنجبد هذيك التفيفيحه ديالي والحمد لله بخير. ابخي نوبيش كو ملي كنت عاوتاني كندخل من الخدمه انا جدني لوحم على المسمن ديال الشحمه. دونك اختي كان عندي المسمن ديال الشحمه في الكونجيلاتور، كنت كنخرج ليا مسمنه ورا الخدمه كناكل ديك المسمنه والرحم الله. مي فوالا زعما tu peux te permettre quelques écarts، زعما مره ماشي مشكل، ولكن ليسونسيال تراقبي وتبقاي دايره اتونسيون، حيت واخا ادغاتي لحمك والجلده ديالك بكاع لي زويل بوسيبل ايماجينابل، الا غلاضيتي بزاف، حيت البروبليم سي كو 9 موا د غروسيس تتغلاضي فيها دغيا، هذاك الغول ديال غلاضيتي دغيا وبزاف لا بو ما elle ne peut pas suivre، ما كتقدرش تتبع معاك. دونك دغيا مسكينه كترتق الكراك. ايوا فوالا الحمد لله. دونك انا اليوم تقريبا باقي شهرين ما كاملاش باش ولدت البنيه ديالي الحمد لله. وفرحانه بالكرش ديالي حيت ما تشرطات ليا ما والو، ودابا باقا جي كيلكو كيلو اونكور ا بيردر. واخا انا نوريكم كرشي زعما صافا سي با زعما باقا شويه منفوخه ايتو، باقي عندي ان بو دو غرا، مي كوم vous voyez j'ai pas du tout de vergeture، زعما ما كاينش، y a pas de vergeture. فوالا المهم هادو سي اون استوس، زعما انا ان روتور ديكسبيريونس اللي عشتو فريمون مستقليه واللي غنعاودو نديرو في مي بروشين غروسيس ان شاء الله. ونتمنى لكم نتوما تجربوا هادشي اللي قلت لكم، وكونوا متاكدين على اليقين ان شاء الله بمشيئه الله ما تجيكم حتى شرطه وتبقى الجلده ديالكم نقيه. وفي الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نقول لكم كيفاش تعاودوا ترجعوا البطن مسطح. مهم انا باقا عندي كريشه مي احسن من اللي كانت ابخي الولاده، وجا encore un chemin à faire. mais franchement واحد لي زيكزارسيس جربتهم مع الكيني qui est spécialisé dans la musculation de l'abdomen et du périnée après l'accouchement. et franchement عطاني واحد l'exercice اللي pour l'instant جربتهم 2 fois. اختي j'ai des courbatures alors que tu fais pas de sport، زعما c'est juste quelques mouvements كديريهم بكرشك اللي غنوريهم لكم في une prochaine vidéo si ça vous intéresse. كتبوا لي des commentaires قولوا لي que ça vous intéresse et après انا نقول لكم هاد les exercices اللي تهما يهمكم باش ان شاء الله نرجعوا لا فورم ونرجعوا لو كور ديالنا كيف ما كان قبل الحمل. باش ما نساوش حنايا ني افون تو اون ريست دي فام، والمراه المغربيه كتبغي تهلا في راسها وتبغي تهلا في الرشاقه ديالها وتبغي الجسم ديالها يبقى زوين. دونك الا عجبكم هذا الفيديو laissez-moi des likes، كتبوا لي des commentaires، قولوا لي votre avis ce que vous en pensez في هاد لي زويل اللي وريتكم. peut-être que vous avez déjà essayé هاد la marque Velleda ou l'huile d'amande douce ou bien l'huile de coco. دونك فوالا قولوا لي نتوما ليكسبيريونس ديالكم. peut-être que جربتوا d'autres produits اللي انا ما عارفاهمش، زعما بصدري نرحب نقرا لي كومونتير ديالكم ونشوفكم نتوما شنو جربتوا فاش كنتو حاملين. فوالا ما نطولش عليكم وجيسبر هاد الفيديو يكون عجبكم. الي ا بيانتو، بيزو.